الله اجي والصيد وافر اشو ركبنا ثبتنا بس ما في احد لا احد يجي يشيلهم علي خلنا ثبته تعدل منه ايه ركبنا الشبك اليوم الحمد لله وان شاء الله نوريهم اليوم الصيد بالجيد والله بس خلنا رايحين اريح لي ساعتين في البيت ان شاء الله واجيهم بدل منها هالصبحيه الحلوه بيجي لنا خير ان شاء الله الشبك والحمد لله وذا الحين انا ماشي ويا الله يا الله من رزقك يا رب يا الله الحمد لله الحمد لله راح اريح لي ساعتين واجي فيك يا ولد يا ما شوفك قاعد يسد بلافيل كبار وين شوف منا وين اوراني اشوف شرع شعول يا بوتو انا لله الله يهدوك يا ابو حسن تعال شوف وين ابو حسن وينه هذا حدرد يا ابو حسن يا الجو وينك يا ابو حسن يرضيك في هالجو في هالشمس بلابيل ما تشوف الشباك بلابيل ما تشوف الشباك ما تخاف الله هذا حق الجيرة ترى ذيل يعتبرون عيالنا يونسون الصبح في النخال يونسون الصبح في النخال بلابيل ماتت من الجو يرضيك هالشيء ابو حسن وينك ابو حسن وين راح نادر ابو حسن راح خير خير ان شاء الله شيبو في شاي في حاجه ابوك في شاي بسرعه الله يستر الله يستر وين ابوك وين شوف هذا ابو حسين وينك يا ابو حسن هلا بيك ابوي هلا ايش صار يا ابو حسن يرضيك يا ابو حسن صدنا خير ايش صد خير بلدي الحرام موسم انتاج الحين هذا رزقي هذا اللي ترزقك ايش رزقك ايش رزقك يا ابو حسن يرضيك يا ابو حسن كذا تدري ان هذا الحين موسم انتاج هو ولا ما تدري؟ زين يا ابو حسين واذا هذا ما مصدر رزقي ما ايش فيه؟ الرزق في كل شيء يا ابو حسن بس يا ابو حسين انا هذا انا ادور لك زين زين اذا الحين هذا موسم تكاثرهم تكسب اثم ما ادري اذا يمكن تحتم بيض ولا عيال لا لله شوف هذا ميت هذا مات يا ابو حسن احد ما برقبتك هذا مات يا ابو حسن احد ما برقبتك يمه هذا مات الحين هذا ترى في رقبتك ليوم القيامة والله يا ابو حسين هذا عيشتي عيشتك الرزق كل حاجة ناقصك شيء يا ابو حسن تعال لي الله يرحم والديك الحين وعاون عاد ما بنت مقصر ترى اخوك ما بنت مقصر بس ديلي ديلي ونسونا يا ابو حسن الله يبيض نقعدنا نقعدنا نشتغل في النخل يمه نستانس على صوتكم هذا ما تعين في رقبتك ذا ابو حسن يمه تبي اوريك تبي اوريك تعال تعال لله انا شايف عيش هنا بس ما خليت احد يشيله ولا بيقول حق قعد لاني انا احبهم واحب صوتهم واحب صوتهم ما بيطيرونهم هنا ولا يجون ينبلونهم تعال اوريك عيشهم هذا اللي مات ذا يمكن عنده عيان تعال شوف تعال شوف يا شوف يا ابو حسن يا قلبي والله وهذا مسكين مدي اكله ما بكسبت ثم ها تعال بعد بارك عش ثاني تعال شفت الحين يا ابو حسن العش ذاك هذا في ترين الحين من ياكلهم هذا انت تسببت موتهم يا مصيبه عند الله طالع طالع هذا عش الثاني في عيال شايفهم انا من زمان بس اخاف عليهم وباريهم الان نبي نشيل هالشبك
الله يطول عمرك وتكسب اجر والله يسامحك باللي مات طير اللي في الشبك طيرهم يا امري الى الله وشارك وهدايه الله يا حبيبي والله اي شيء تبي انا موجود ادعي لي ان الله يسامحك الله يسامحك وهذا ان شاء الله ان الله بيسامحك عن بقيه الطيور اللي بتهدي الله يحب ان شاء الله انه ما اكررها يا ابو حسين شارك الحين ديلي بنربيهم امرنا لله روحت موت اهلهم موت اهلهم مساكين يا قلبي سامحني يا رب ان شاء الله ما اكررها والشبك ما ابي يا ابو حسين اي حين بطله وسيله اي بس تودي لنا بالطبيب بس عاد شغلك جزاك الله خير على راسي وبيض الله جزاك الله خير والله وهذا اللي نبي الحين يا ابو حسن موسم انتاج موسم تكاثر اي والله الله حلل الصيد لكن ما بفي هالوقت هالوقت وقت انتاجهم راحت وقت تكاثرهم راحت البعير يا قلبي والله ربك يسهل ان شاء الله يا قلبي وخذ الشبك يا ابو حسين اي بنطيرهم الحين تعال تعال نطيرهم اطيرهم ان شاء الله يا ابو اطيرهم وشارك وهدايه الله يا حبيبي الله يعطيك تدري يا اخوي ابو حسن الحين هالطيور ذي هالبلابيل تنقرض تنقرض ما راح نشوف بلابيل ما راح نشوف بلابيل بيجون اجيال اللي بعدنا ما بيشوفون بلابيل اذا كل واحد بيركب شبك ما عاد اصير الان انت شفت صدتهم وعيالهم مساكين ضلوا بروحهم فرقبتك الحين انت مسؤول الحين انت مسؤول تشيل وتربيهم والاكبر ربعهم ترزق الله فيهم ما عليك لكن ذيلي اذا صدتهم ما راح يصير في صغار ما راح يصير في صغار شارك وهديت الله يا ابو حسين انا الشبك ما ابي وذا البلابيل يا يبا اللي صدهم الشبك سم بسم الله فكتهم وهدهم لاجل عيونك بسم الله والله يتوب علي شي بطل وهذا راح يا ابو حسين وهذا راح علي راحت البلابيل وهذا البلبول يا ابو حسين وسامحاني والله يتوب علي هذا الثاني رحت رح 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 حتى هلك رح هذا رح حسن يوم ركبت الشبك شلون تنتف وين اذنبه ما نقول الله خلي يا ابو حسن لا تصيد لا تصيد احنا نحث على عدم الصيد البلابيل دي بتنقرض رب صغار وبع ما عليه لان دي بتنتج ثانية لكن اذا صدت الكبار ما في صغار بطل هالشبك بطل ننصح كل واحد يصيد ان الان موسم تكاثر وموسم انتاج بلابيل تنصاد تحت بيض بلابيل تنصاد تحت عيال وهذا شيء حرام الله حلل الصيد لكن ما موسم انتاج الآن موسم انتاج عيب علينا ولازم نعطي الناس توعية عيب الصيد موسم انتاج خلوهم يتكاثرون خلوهم يعيشون في المزارع هذيلي تراث الحسة فأتمنى من الجميع أنه يوقف الصيد خصوصا موسم الانتاج ورحم الله والديكم وجزاكم الله خير الله يعطيك الصحة والعافية أبو حسن بيض الله وجهك سامحني بيض الله وجهك وما قصرت وفي ميزان اعمالك الله يرحم والديك ورحم الله والديك سبب انت يا ابو حسين ورحم الله والديك الله سبحانه وتعالى والله والله يرزقني بالله احسن جزاك الله خير وابد انا عين وعون يا ابو حسن الله يرحم والديك اللي كان ابن حاضر احس حق الجيره وانت اخو مزاح الله يعطيك العافيه جبل من قلبي بيض الله وجهك هذا من طيبك الله ان الحريه ومن اصلك الله يطول بعمرك ما عليك وتوبه والله ووعدك توبه ما صيد بالبول كبير ما صيد جزاك الله خير وراح احط لهم ماي واكل ان شاء الله هذا اللي نابي وما يصير خاطرك لا على هالجو هالحر احنا متى اذا شفت الحين مات بسبه الحر والله اذا والعبش ما راح اصيد يا يبا يلا رحم الله طيب من باكر تبغاني بشتري